هاد المدرسة عندها تاريخ. اللي كانت دايزه فوق الساقيه، كانت بكري، كانت هي اللي عاطيه الماء فوق الحيط ديالها. ودابا نوريك الحيط ديالها، اجي نوريك الحيط ديالها. وحنا فين دابا حاليا كنتواجدوا؟ دابا حنا في البويتات وهذوك المحارق. هنا البيتات. قراب الكبور، في الهبطه ديال الكبور. اللي هي المحارق، وحنا دابا غاديين للبيتات على بركة الله. نوريهم هاد الصورة هذه ديال ولد المخازن. دابا المشكلة ابراهيم، فكرتينا بيا من الدراسه. اييه. فاش هضرتي معنا دابا على المدرسه، العقل ديالنا هرب ليامات الدراسه. وشنو تفكرتي؟ وتفكرنا بعد فاش كنا تنقراو مع هذه اصلا ابتدائيه، تفكرنا الابتدائية وديك البراءة وديك تنخافوا خصنا ندخلوا لديورنا مع 6 العشيه. خاف من الاستاذ. ونخاف من الاستاذ، لا ما حفظتش غيضربني. فكراتنا والله العلي العظيم. هذه سويه زوينة بحال هكا، انك تتلاقى بناس بحال هكا. يا خويا السلام عليكم. السلام عليك. هذا هو الحائط رموه، هو هذا الحائط اللي كان ديزا هذيك فوقو. المدرسه. اللي كان ديزا فوقو الساقيه. هذا علاش سمات المدرسة واد المخازن. وهذا امر سارو، هذا ال quartier هذا سميتو امر سارو. شوف اخوتي البنايات هنا كي دايرين، شوف تبارك الله البنايات هنا كي دايرين تبارك الله، والله العلي العظيم الاحياء راقية. هانتوما شوفوا تبارك الله، شوفوا الاحياء كي دايرين. الحائط راه طويل. حتى الهدوء والسكينة كاينه. انا راه جينا باش نوريكم القواص وغنوريكم كل شيء، وعندنا جولة في دوار الحاجة ان شاء الله الاسبوع الجاي، انا وخايف فتح الله. هذه هي لاله كريمة، هذه لاله كريمة راه هو الشمع باقي شاعل فيها. هاد لاله كريمة شرح ليهم اخويا فتح شنو هي. هذه هي لاله كريمة، تيجيو الناس تيجيو الناس يحطوا الشمع. اول على الكحوليه راه ديال باين، الشمع راه وداك الشيء باين. مكتوب. راه باين. تيحطوا الشمع وتيحطوا الفلوس. بحال تيزوروا شي والي. يا ولي الساقيه ملي كانت ديزا ديال الماء. هيا ابراهيم شنو؟ هذه هي الساقيه، ولكن هنا ترمم وداروا واحد المقاطعة. اييه. المقاطعة الحضارية. شوفوا اخوتي الاحياء كيفاش دايرين. الاحياء أخوتي. هذه المقاطعة، هذه مصلحة القسم التقني، مصلحة العمل الاجتماعي. هذه هي المقاطعة. المملكة المغربية، وزارة الداخلية، ولاية جهة الرباط سلا قنيطره، عماله الرباط، جماعة الرباط، مقاطعه يحول النص. تحطت 1975 في المسيرة هذه. هي باش تسمى شارع المسيرة، هذا هو شارع المسيرة. باش تسمى عليها هذا الشارع، ولاو تيقولوا ليه شارع المسيرة. تسمى على هذه حيت هذه عمرها هو 1975. هذا الشارع فين تجمعوا ومشاو للصحراء ب 75. في 75 فاش كانوا غيديروا ديك، فاش سيدنا نطق انكم غدا غادي تطاؤون ارضا من اراضيكم، فاش قال لهم حسن الثاني رحمه الله انكم غدا ستطاؤون ارضا من اراضيكم، جمعوا الناس هنا في هذه البلاصة هذه هي فاش مشاو. هذا هو شارع المسيرة. هادو البويتات، وهنا فين كان قاسم الحيط، ها الحيط ديال ولد المخازن، وكان ديز من الفوق فوق الشرطة. هذا هو شارع الجيسان. هادو راه اصدقاء ديالنا، تحياتي لهم. هادو راه اصدقاء ديالنا وتلاقينا معاهم هنايا. الله يحفظك الرجال، الله يسهل عليك. اجي اخويا، السلام عليكم. شوف هذا محل ديال التجارة كبير، هذا التجارة هذا ديال العطور ديال اي حاجة. تبارك الله، تبارك الله. لا. اعشاب وداك الشيء. شحال هاد البوجولوك اخويا؟ 10 دراهم. 10 دراهم. ها؟ دوق وقول لي يا اخي ابراهيم. لا ما هاش معايا والله ما هز معايا. حاجة مزيانه جديدة. راه شي وحده، راه شي وحده. ها بودروكا ومولوش. شحال تبيعوا دابا هاد بوذروكات؟ شحال كتبيعوا؟ 10 دراهم لاش؟ الغراف. دابا هاد الغراريف هذا منقي ناضي وبوزروك زويون ب 10 دراهم، اللهم بارك. السلعة نقية. fraîche. يلا. السلام عليكم خويا، كي راك؟ خويا الله يتوب عليك، الله عليكم اخويا. ياك اخويا، مرحبا، الله يحفظك، الله يحفظك. ملي قلتي هذا واحد الصديق، سمع شنو قال لي واحد الصديق، شنو قال لي؟ هذا والله الا ديما تندير لي حليب. قال لي راه ديما تندعمك، الله يحفظك، تبارك الله عليك، الله يسهل عليك. ابراهيم الرجولة خوتي. شي كلمه. نعرف والله الا السيد قلبه بيض ونسناه، الله يعمرها دار. اللي ما عرفو خسرو. هذا تنعرفوه حنايا معرفة ديال الرجال، حنا الاولاد حوب المنصور ولاد زيسان، وتنعرفوا شنو شي سوا، وتنعرفوا شي حاجة ديال الرجولة والطب ديال الرجوله. هو خويا فتح الله. خويا الله يحفظك. الله يسهل عليك خويا، الله ينورك، يسهل عليك. ابراهيم خويا، وشنو جايين نتقداو اخويا ولا شنو؟ داو واحد الحانوت ديال واحد الاخ ديالنا عرض لنا. اييه. نجيو سيدي. أه، فتاح. كلشي على حسابه. وشنو اليوم غتقداو لنا شي حطه كاملة originale ولا شنو؟ ندخل ناخذ اللي بغيت ولا ندخل غير نشوف؟ لا، تاخذ خذ. ياك، كي جاك المحل اخويا ابراهيم والسلعه؟ راه باين، شوف شوف. ها؟ قال لك اماره الدار على باب الدار، راه باين ال pièce المزيان تيكون باين بلا ما تحتاج انك تقلبه. ها انت شوف شوف. ها موراك بعدا جوردان وداك كلشي الشيء كاين نايك. مليح. داك الشيء المليح. اللهم بارك. كلشي الناس مزيانين. هذا صديق ديالكم؟ تا تنتقداو من عنده ديما. اييه، فتح واقيلا ربان ليا باغي يتقدى شي حاجه، شوف راه تيقلب عندهم عاد جوردن فتاح. خويا نشوفوك. تبارك الله عليكم. نعاونك، الله يعزك، دابا طارق سلم عليه. غادي نشوفوا شي حوايج هنايا وغنمشيو جهة المشاريع. مشيت المول. وغنمشيو جهة المول. قبه زيت المشاريع الجديده. غنوريكم يعقوب المنصور والقواص وداك الشيء كامل غنوريه لكم ان شاء الله. والحلقة الجاية غتكون في دوار حجه تقدم ان شاء الله، نوريكم الزناقي ونوريكم شنو درنا تما وشنو كان. حنا غادي للمحاري، غادي نشوفوا المحاري كيفاش دايرة وتشوفوا الاحياء كيفاش ولات هنا، احياء زوينة ولات. وريهم شي نظره من المحاري، من الشرطة ديال راه المحاري. المحاري. وريهم الشرطة ديال المحاري. خويا حسين، بخير عليك، السلام عليكم. السلام عليكم خويا، تحياتي اخي. شادي ديال الاصدقاء. دابا احنا تلاقينا بهذا الصديق هذا وقيل شي 3 سنين ولا 4 سنين ما شفناه. ها هو مسكين سلم عليا وقال لي كي داير اخي الوالد، وانا بعيد على دارنا بجوج طاكسيات. كيف مشينا تلقاو الناس مزيانين تيبغيونا. شنو غتورينا اخويا فتاح؟ نوريكم السوق النموذجي. جوطيه المحاري. غندوزو على المنال، غنشوفوا المول الجديد، غنشوفوا المشاريع المالك، غنشوفوا شله ديال الحوايج. ما بنتيش اليوم، مالك؟ شتكش. تبدلات الدنيا بزاف اخويا ابراهيم، ها؟ تبدلات الدنيا بزاف. ما بنتيش كانوا. والوقت ولات زوين اخويا ابراهيم، الوقت ولات مزيان. زوينة الصراحه. خص الانسان يكون بخير وخدام على راسو. ولات زوينه، شوف راه اي واحد جبتيه غيقول لك راه خص غير الانسان يخدم على راسو ويتوكل على الله. حتى نهديهم للمغاربة وتنهديهم بزاف للجاليه المغربيه، لحقاش تيوصيونا عليهم، حيت كاين اللي حومته هي هذه وهو ساكن في دولة اخرى، يعني فاش تيشوف القواص ويشوف هاد المحاريق ويشوف كذا تيتفكر البلاد. تحياتي ليهم من هنا. انتم اخوتي، هذه مرحبا مرحبا، هذه هي جوطيه المحارق، هذه هي جوطيه المحارق. حنا غاديين باش نوريكم السوق النموذجي وحنا غاديين. وقديمة هاد جوطيه المحارق بزاف، معروفة من قديم الزمن. كنا تنجيو ليها كانت باقا صغيرة، كنا باقيين صغار كنا ليها. سمعتيني اخاي؟ اش الدنيا كي دايره، شوف اصاحبي، تبارك الله، شوف والله العظيم الى المغرب ديالنا زين. خصنا حنا غنخدم. غنخدمو وتقاد. ولا حقوق. ولا عطاوهم لنا. دابا حنا غادي نشوفوا السوق النموذجي. السوق النموذجي و terrain ديال حي يعقوب منصور. حنا دايرين جولة، فهمتيني؟ حنا جولة بحال live. اللي خرجنا فيه وتصور معانا، راه حنا ما كناش باغيين يتصور. المهم اللي خرجنا فيها حنا هي هذه. حنا غاديين على اساس نوريكم شي حوايج. هذا السبيطار، السبيطار الخالي. شي زلزال بزاف. مدرسة العهد الجديد. هذا هو سوق العفاري. ها سوق العفاري في مدرسة العهد الجديد راه هي. هذا هو المعهد ديال المدمنين. هو هذا كاين من اللور. هو هذا وكاين الدار ديالو. وسير. هذا هو ال terrain ديال حي يعقوب منصور. معروف هاد ال terrain ديال حي يعقوب المنصور، من اقدم التيرانات بزاف. شنو هو؟ هو الباغوله. الدراري تيقصروا، صور الدراري وصلوا راهم ولاد وبنات. راه الناس تيلعبوا فيه كورة. هاد ال terrain كانوا تيقولوا ليه terrain باغوله قديم، كانوا تيقولوا ليه terrain باغوله قديم، معروف هذا. اما الدراري تيترينيو فيه. شوف البلاد ديالنا شحال زوينة. وهذا السوق النموذجي. تحياتي خويا. السوق النموذجي هذا ديال الملابس، ديال ما خصك شي شربيل، شي بيجاما، شي شورت، شي فولار، شي شربيل. وهذاك السوق النموذجي نعم اخويا فتاح. هذا السوق النموذجي ديال الخضرة. اييه كل حاجة عزلوها بوحدها. كل حاجة عزلوها بوحدها. وعاد تيحلوا موراه واحد اخر. ديالاش؟ حتى هو سوق نموذجي. هاد الدليل كامل ديال هاد الشيء هذا دابا اللي تنهضروا فيه هو ان ذاك الباعه المشترين اللي تيعرقلوا الطريق وهادي عطاوهم واحد سميتو نموذجي، سوق نموذجي باش يستافدوا وباش ما يبقاوش يحطوا في الشارع. هذاك الاول اللي وريتك تا هو ديال الحوايج، وهذا تا هو ديال الحوايج، جوج اسواق. بغيتي كاشة، بغيتي فوقيه، بغيتي سروال، الملابس كاملين كاين. جميع الملابس، أو جوج الأغطية. السواق. الملابس وهذا والأغطية. ديال الخضرة راه واي حاجة. كاين ديال الخضرة وديال الديسير، وكاين ديال الحوت وصحاب الدجاج، صحاب اللحم، داكشي كل بزاف. وحدين داكشي بوحدو. هذا راه السوق. صحاب الحوت داروا لهم بلايصتهم، صحاب الخضرة بلاصتهم، صحاب ال dessert بلاصتهم. هذا الباب يعني هذه الثالث. البديره طيبة هذه، هذه نحن تنشكروا عليها الناس المسؤولين هذه البديره هذه، لانكم درتوا اسواق نموذجيه للناس. نعم اخاي فتاح. هذا الباب الثالث ديالهم شتيه. شنو هو؟ هو هذاك راه حتى هو خاص بالملابس. هو خاص بالملابس. وين؟ اييه وكاين باب رابع. كاين السوق النموذجي ديال الخضار وال dessert. سوق نموذجي ديال الخضار وال dessert. فين هو؟ ها هو اللي حدا ال commissariat. هذا هو السبيطار ديال المدمنين، راه هو راه. وهذا السوق النموذجي، هذا السوق النموذجي، هذا السبيطار ديال الادمان ديال الناس اللي مدمنين تيداواو فيه، وهذا السوق النموذجي راه معروف. هي القصريه الجديدة اللي كانت في بلاصة الحواله، رواق قصر الذهب. هي هذه قصريه الملل. اجي تشوفوا معنا، اجي تصور هنا، اجي تشوف صور هنا. المهم راه توصلوا الناس. راه يا خوتي القصريه تاع رواق قصر الذهب، اللي بغا يتقهوى خوتي يجي لهاد القهوات هادو شو كي دايرين. ها انتم شوف. هذه قصرية هي والديها وسنايا. هذه قصريه فيها كل شيء، اي حاجة قلبتي عليها تلقاها. ال restaurant هذا المنزه اخوتي، هذا المنزه، وريهم ديك ال rond-point. الحوت هنا اللي باغي ياكل الحوت، جميع الحوت يتباع. هاد السميكات هادو، هاد النطاق. هذا المنزه وهذا امريكا. شد هاد اللقطة، شد هاد اللقطة هنا بين الجامع والمدرسة. هاد المدرسة سميتها الكتابية كاع. هذه مدرسه الفقيه محمد غازي. الفقيه محمد غازي هذه. هذا هو المنزه. المنزه. ديال حي يعقوب منصور هو هذا المنزه. المنزه هذا. هو هذا على لايكوت، هذا المول الجديد. وهذا المنزه هو اللي مكتوب. بخير مزيان. الله يسلمك. الله يسلمك. ولهم هذا هو المول، هو راه خدام فيه التجارة. الالعاب ديالو هو باقي ما شفيناش، باقي تيترمم، ولكن راه خدامين فيه. راه بين الاشهر. ديال الموت، القهاوي ديال الموت، المون ديال المنزل ديال حي يعقوب منصور. هادو الطيلات، هادو الطيلات ديال الأسرة العلوية. اجي دابا انا نوريك ابراهيم، ماشي نوريك. بخير المدير، تنقول واش هو ولا ماشي هو، مع السميك. هي ولات خضراء، هي ولات خضراء وداك الشيء ولا زوين اصاحبي. شوف شوف ها انت، والله الا اوروبا هذه بالله. شوف شوف شنو الوطيلات وجاو على البحر، شنو الغروب. إيه. هنا فين كنتقبل السلطان ريبوه، هنايا فين كنتقبل السلطان. باش انا كنتقبل السلطان ريبوه. الا كنتو سمعتو مقبل السلطان. واش البوليس؟ هو الظهر ديال الموت، هو الظهر ديال هادو هما الوطينات، هادو هما الوطينات ديال المال. شوف كي داير، شوف كي داير، شوف تبارك الله، شوف وجاو على البحر. وهذا المول من الظهر ديالو. حنا ما كاينش شي حد اللي ما تيعرفناش، شي حنا غير اللي بغى يتجاهلنا. اما حنا راه باين كلشي. السيد دابا يطيح الظلام شوية تبان لك هنا شاعر. ها وغيبان العالم هذا. هذا لاكورت على البحر. هذا باركي هذا هنا طريق البحر، وهنا داروا هنا داروا تير الاقارب، وهنا فين كانت القبة السلطان ولات وطيرات، وحنا غاديين تنوريو. دوك الوطيلات اللي ولاو في قبة السلطان، هذيك كانت قبة السلطان هذيك ولات دابا وطيلات. اش بان لك ابراهيم في هذه الجولة هذه؟ ها؟ جولة رائعة. تستحق. هذا الفيديو رانا تنهديوه للجاليه المغربية، هما اللي موحشين البلاد، اما ولاد البلاد راهم عارفين راه يجي واخا ابراهيم في اي وقيته. انا فاش جيت وشفت هذا الشيء النفس ديالي ارتاحت، شفتني كي دايرة صاحبي، شفت تبارك الله صاحبي، شفت تبارك الله، تجي تجلس غير تما ما يطلع لك لا دم لا والو، تنسى البلاد كاملة والله العظيم بالله. وهادو الشبانات والديمة على البحر، هادو الشبانات والديمة. هذا باركي. خير ها انت شوف دخلنا عليك بالله، انت شوف شوف ولا في الخيال درت، شوف ها شوف شوف ولا في الخيال، شفتني كي دايرة، شوف تبارك الله، لا زوينة، خدنا غير الفلوس وخدنا. تكلموا تكلموا تكلموا. اهلا خويا، كي داير مع الصيحة؟ غادي نشوفوا هذا راه صحابنا. هذا جمال مصير خويا، هذا راه من الناس اللي تائبين، هذا راه يلا خرج من 8 سنين ديال الحبس الخوت، ووفى عليه الله وبنى عائلة. وها انتم شوفوا هاد الدليل الخوت انه انسان تائب. تحياتي لك اخي والوليدات ديالك، الله يحفظك، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك، الله يحفظك الزين، راك خويا. هذا السجين هذا دابا هادو كان لصقوا لهم واحد الروح انهم قتلوها ودخلوها في الثانية انها بنت، فهمتيني؟ وهذا هي كان مظلوم ودوز معايا واحد 8 سنين ديال الحبس وخرج منها وفى عليه الله، ما بقى تيدير والو. ودابا راه هو مسكين الدليل، شوف شفت لي التصويره مزيان، راه هو الدليل مسكين انه رجع للطريق المستقيم ولا واحد مزيان، تبارك الله عليه. هادشي اللي غادي نقول لكم على هذا الصديق هذا. كان من اخطر السجناء هذا سميت، شوف كان من اخطر السجناء السيد هذا، وسبحان الله قال لك يضع سره في اكبر خلقه، يعني راه ولا مزيان. هذا هو الباب ديال la piscine، وهذا هو la piscine، هذا هو راه من اكبر la piscine ات في الرباط، هذا هذا اكبر la piscine في افريقيا كاملة. اكبر la piscine، اكبر la piscine في افريقيا كاملة هاد la piscine ات. راسكم تجيو ليه وتشوفوه هو عامر.